من حدثنا ابراهيم بن سعد عن سالم بن كيسان وحدثنا زهير بن ربي والحسن بن علي الواني وعبد بن ميت واللفظ لهم قالوا حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابي عن سالم عن ابن شهاب حدثني ابو امامه بن صالح انه سمع ابا سعيد الخدري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين انا نائم رايت الناس يعرضون وعليهم قمص منها ما يبلغ السدي ومنهم ما يبلغ دون ذلك ومر عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره قالوا ماذا اولت يا ذلك يا رسول الله قال الدين حدثني المرة بن اخبرنا ابن اخبرني يونس بن شهاب اخبره عن حمزة بن عبد الله بن عمر بن الخطاب بن نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين انا نائم رأيت قد هنوتيت به فيه لبن فشربت منه حتى اني لا ارى الري يجري في اظفاري ثم اتيت فضلي عمر بن الخطاب قالوا فما اولت ذلك يا رسول الله قال للمحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عليه سنن القيل وحدثنا الرواني وعبد بن مهدي كلاهما يعقوب بن ابراهيم بن سعيد حدثنا ابي انصار بن سناد يونس وحديثي باتي سالي جل قيسنيتي أنا من شابي كبار كتبدن حدثنا عمرة أخبرنا ابن أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سعيد بن مسيب أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بين أنا نائم رأيتني على قليب عليها دلو فنزعت منها ما شاء الله ثم غساها ابن أبي قحافة إيجاسي المبيك وافا فوريجن فنزع بها ذنوبا ويلكا تكراته أو ذنوبين ويلكا لما وفي نزعه فإنس أبو بكر غيتي والله يغفر له ضعف ربي نساب على ملافنا جرجن ثم استحالت خربا إيجنا ويلكا قدو غرقل تجن فأخذها ابن خطاب فلما رأى عبقريا من الناس ينزع نزع عمر بن الخطاب حتى ضرب الناس بعتن وحدثني عبد الملك بن شعيب بن ليس حدثني ابي عن جدي حدثني قيل بن خالد حدثنا عمر بن ناقد والرواني وعبد بن مهدي يعقوب بن ابراهيم بن سعد حدثنا ابي عن سالم بن سناد يونس وحديثه نونتي سالم جلخا أمس حدثنا الواني وعبد بن مهدي قال حدثنا يعقوب حدثنا ابي عن سالم قال لا حرج وخيره ان ابا هريره قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رايت ابن ابي قحافه ينزع بنا وحديث الزوري أكاسي قدرة بياتي سالي سنيس أنا مشابه رب غبار كتب أكبر يبوت حدثني أحمد بنا وحديث الزوري خنا باتي خنا سالي مغوتي دي بنا وحديث الزوري السعيد بن مسيب جيتو برخادو حدثني أحمد بن عبد الرحمن بن وهب حدثنا عمي عبد الله بن وهب أخبرني عمرو بن الحارث أن أبا يونس مولى أبي هريرة سلابقتنا ناودين سعيد بن مسيب سلاجي الربريدا تهاجر أكبان جي خنرة أن أبا يونس مولى أبي هريرة حدثه عن أبي هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم رأيت أني أنزل على هودي أسقي الناس فجاء أبو بكر ابن أركجن على الريب الجرون أنا أنزل أنا تهور فركجن على هودي هروت جرت أسقي الناس مانو باسجن فجاءني أبو بكر أبا بكر الدبيت فأخذ الدلوى والكافو نجم من يدي أركه خيسا ليروحني أمورنا بابا تشيزوف فنزع دلوين الكلام من دربي وفي نزعه ضعف دربي ساقي سلافنا والله يغفر له فجاء ابن الخطاب فأخذ منه فلما نزع رجل قد نقوى منه حتى تلوى الناس أنقى نمني تولى الناس نمني غرغلو تجن ولا هود ملأ حالو حرون غوتو ملأ يتفجر فكر برك تجن حدثنا بكر بن ابي شيبه وما بن عبد الله بن نمير واللفظ لابي بكر قال حدثنا ما بن بشير حدثنا عبيد الله بن عمر حدثني ابو بكر بن سالم عن سالم بن عبد الله بن عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اريد كاني انزل بدلو بكره ويلكا جبدو تكانجن على قليب لقى قليب جنرت فجاء أبو بكر فنزع ذنوبا أو ذنوبين فنزع نزعا فوالله تبارك وتعالى يغفر له ثم جاء عمر فاستكى فاستحالت غرفة فلم أرى أبكريا من الناس بكران ويلكا دردرة قال إنك سلا بكران سلا قال أمي
والكادر الدرجة جبدو يجو معناها فلما رأى بقريا من الناس جبان مرات أن انقرجا يفري فريه دلقا كومر كندلقو حتى روي الناس وضربوا الأتنا انقلن ليبو بي نانيقة الفتو تجان حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس حدثنا زهير حدثني موسى بن عقبة سالم بن عبد الله نبي عن رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم في أبا بكر وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما بنحو حديثهم. موسى جل خيا حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا سفيان عن عمرو وابن المنكدر سمع جابر يخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا زهير بن حرب واللفظ له حدثنا سفيان بن عيينة بن المنكدر وعمر عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت الجنة فرأيت فيها دارا أو قصرا فقلت لمن هذا فقالوا لعمر بن الخطاب فأردت أن أدخل فذكرت خيرتك فبكى عمر وقال أي رسول الله أو عليك يغار. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا سفيان عن عمرو وابن المنكدر عن جابر وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابر وحدثنا عمرو الناقد حدثنا سفيان بن المنكدر سمعت جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن نمير وزهير. باتي إسحاق جل خيا حدثنا الملة بن أخبرنا ابن أخبرني يونس أن ابن شهاب أخبره عن سعيد بن مسيب بن أبي هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال بين أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تودع إلى جانب قصر فقلت لمن هذا فقالوا لعمر بن الخطاب فذكرت غيرته عمر فوليت مدبرا قال أبو بكر فبكى عمر ونحن جميعا في ذلك المجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال عمر بأبي أنت يا رسول الله عليك أغار. وحدثني عمرو الناقد وحسن الوالي وعبد بن ميت قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن سالم عن ابن شهاب بهذا الإسناد مثله. سالي جل خيا حدثنا منصور بن ابي مزاحم حدثنا ابراهيم يعني بن سعد حدثنا حسن الواني وعبد بن ميت قال عبد اخبرني وقال حسن حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد حدثنا ابي سالم بن شهاب اخبرني عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد ان محمد بن سعد بن ابي وقاص اخبره ان اباه سعيدا قال استاذن عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده نساء من قريش يكلمنه ويستكثرن عاليه اصواتهن. سغلي رسول الله الفلاني يجو فلما استاذن عمر قمنا يبتدرون الحجاب فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك فقال عمر أضحك الله سنك يا رسول الله. ربي قبلك يا دوامسو يا رجما ربي ما رأى خفت جنجتو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي. أرمنا برجي وخنا رأينا جايب جان. فلما سمعنا صوتك ابتدرنا الحجاب. قال عمر فأنت يا رسول الله يا حق أن يهبنا. صدقت سيتنا راكا متيجي. ثم قال عمر إيه عمر نجي. عدوات أنفسهن. يا تلا تلبو إسيلا. أتهبنني. نصدقتني. ولا تهبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم جنين أنت خلزو سيت جبادا وافذو حالا ما تجني من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ما لكيك الشيطان قط سالكا فجا أراتو قسينا على تاتين إلا سلك فج خير فجك. تيو سيني مريدا جنين جيجو. حدثنا هارون بن معروف حدثنا أبيه عبد العزيز بن محمد أخبرني سعيد عن أبي هريرة أن عمر بن الخطاب جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده نسوة قد رفعنا أصواتهن على رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما استأذن عمر ابتدأنا الإجابة فذكرنا حديث الزهري. فذكرنا حديث الزهري سويل يقول حدثني ابو طاهر احمد بن عمرو بن سرين حدثنا عبد الله بن وهب بن ابي بن سعد عن ابي اسعد بن ابي وقاص عن ابي سلمة ناشط عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يقول قد كان يكون في الامم قبلكم محدثون فان يكن في امتي منهم احد فان عمر بن الخطاب منهم. قال ابن وهب تفسير محدثون ملهمون. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس وحدثنا عمرو الناقد وزهير بن حرب قال حدثنا ابن عيينة كلاهما عن ابن عجلان عن سعيد بن ابراهيم بهذا الاسناد مثله. باتي المجرى انجل غيا. حدثنا عقبة بن مكرم بن عمي حدثنا سعيد بن عامر عن قال جويرية بن أسماء أخبرنا نافع عن ابن عمر قال عمر وافقت ربي في ثلاث في مقام إبراهيم وفي الإجابة وفي أسارى بدر. حدثنا أبو بكر بن شيبة حدثنا أبو أسامة حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر قال لما توفي عبد الله بن أبي بن سلول جاء ابن عبد الله بن عبد الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله أن يؤتيه قميصا وأن يكفر فيه فأباه فأعطاه ثم سأله أن يصلي عليه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي عليه فقام عمر فأخذ بثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أتصلي عليه وقد نهاك الله وأن تصلي عليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما خيرني الله فقال أستغفر لهم ولا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة وسأزيد على 70 قال إنه منافق فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنزل الله عز وجل ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
وحدثنا محمد بن مسنى وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى والقطان عن عبيد الله بهذا الاسناد في معنى حديث ابي اسامه وسعد قال فترك الصلاه عليهم. يا جل خيا باب من فضائل عثمان بن عفان رضي الله عنه. حدثنا يا ابن ويا ابن ايوب وقتيبة بن جرير قال يا ابن اخبرنا وقال اخرون حدثنا اسماعيل ويعنون ابن جعفر عن محمد بن ابي هرملة عن عطاء وسليمان بن يسار وابي سلمة بن عبد الرحمن ان عائشة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متجيا في بيته كاشفا عن فخذيه او ساقيه فاستاذن ابو بكر فاذن له وهو على تلك الحال فتحدث ثم استاذن عمر فاذن له وهو كذلك فتحدث ثم استاذن عثمان فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وسوى ثيابه. أجلس والكتابة الرسول قال محمد ولا أقول ذلك في يوم واحد. يا تكو خيس التنجو جوجا فدخل فتحدث فلما خرج قالت عائشة دخل أبو بكر فلم تحتش له إسان سسوني ولم تبالي ثم دخل عمر فلم تحتش له ولم تبالي ثم دخل عثمان فجلست وسويت ثيابك فقال لا تستحي من رجل تستحي منه الملائكة. أن كان فدو جنة ملائكان راقام فتر لا حدثنا عبد الملك بن شعيب بن ليس بن سعد حدثني ابي عن جدي حدثني وكيل بن خالد بن شعيب يا ابن سعيد بن العاص ان سعيد بن العاص اخبره ان عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم وعثمان حدثه وان ابا بكر استاذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متجه على فراشه لابس مرت عائشه فأذن لأبي بكر وهو كذلك فقضى إليه حاجته ثم انصرف ثم استأذن عمر فأذن له وهو على تلك الحال. إن صلى عائشة إن صلى مرت فوتوتون تين أجو تكاجرة مشترك تلانا إن وفت وهو كذلك فقضى إليه حاجته ثم انصرف ثم استأذن عمر فأذن له وهو على تلك الحال فقضى إليه حاجته ثم انصرف قال عثمان ثم استأذنت عليه فجلس وقال لعائشة اجمعي عليك ثيابك فقضيت إليه حاجتي ثم انصرفت فقالت عائشة يا رسول الله ما لي لم أراك فزعت لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما كما فزعت لعثمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عثمان رجل حيي وإني خشيت أن أذنت له على ألا يبلغ إلي في حاجتي. صداتت ديبيا تناب جي چوبر روچو قد ديبي سي ايجانين. حدثنا عمرو الناقد والحسن بن علي الواني وعبد بن ميد كل من يعقوب بن ابراهيم بن سعد حدثنا ابي عن سالم بن كيسان عن ابن شهاب قال اخبرني يا ابن سعيد بن العاص ان سعيد بن العاص اخبره ان عثمان وعائشه حدثا وان ابا بكر الصديق استاذن الله رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر بمثل حديث وكيل عن الزهري. سالي جلخايا حدثنا ما بن مسنى عن نزي حدثنا ابن ابي عدي عن عثمان بن خياس عن ابي عثمان النادي عن ابي موسى الاشعري قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في آية من آيات المدينة وهو متكئ يركض بعود معه وهو متكئ على الكتات يركض بعود معه. قالت الفتاة يركضني لفقنت الدرجة مخطق خيسا وجيرون بين الماء والطين يركضني دابا يوفيتس مخطق خيسا وجيرون بشاني بيبي جدو إذا افتتح رجل وقوخنا بتقولان رابنو ورباديا فقال افتح وبشره بالجنة قال فإذا أبو بكر ففتحت له وبشرته بالجنة قال ثم استفتح رجل آخر فقال ندوا يتان كنما يادك بكرة دكي فقال افتح وبشره بالجنة قال فذهبت فإذا عمر ففتحت له وبشرته بالجنة ثم استفتح رجل آخر قال فجلس النبي صلى الله عليه وسلم فقال افتح وبشره بالجنة على بلوى تقول قال فذهبت فإذا عثمان بن عفان قال ففتحت وبشرته بالجنة قال وقلت الذي قال فقال اللهم صبرا أو الله المستعان. يا رب أبصنا أخني تكورب ما نقر جان. حدثنا أبو الربيع لتقي حدثنا أحمد بن أيوب عن أبي عثمان النادي عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل آية وأمرني أن أحفظ الباب بمعنى حديث عثمان بن خياس. باتي أبي عثمان جلخينيا. حدثنا محمد بن مسكين اليامي حدثنا يا ابن حسان حدثنا سليمان وابن بلال عن شريك بن ابي منابير عن سعيد بن مسيب اخبرني ابو موسى الاشعري انه توضا في بيته ثم خرج فقال الزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا اكونن معه يوم هذا قال فجاء المسجد فسال النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا خرج وجهها هنا قال فخرجت على اسري اسال انه اتى دخل بلا ريس قال فجلست عند الباب وبابها من جريد حتى قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجته وتوضا فقمت اليه فاذا وقد جلس على بير ريس وتوسط
كفها وكشف عن ساقيها ودلاهما في البير قال فسلمت عليه ثم صرفت فجلست عند الباب فقلت لاكونن بواب رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوم فجاء ابو بكر فتح الباب وقلت من هذا فقال ابو بكر فقلت على رسلك قال ثم ذهبت فقلت يا رسول الله هذا ابو بكر يستاذن فقال اذن الله وبشره بالجنه قال فقبلت حتى قلت لابي بكر ادخل ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبشرك بالجنه قال فدخل ابو بكر فجلس عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم معه في الكف ودلى رجليه في البئر كما صنع النبي صلى الله عليه وسلم وكشف عن ساقيه ثم رجعت فجلست وقد تركت اخي يتوضا ويلحقني فقلت ان يريد الله بفلان يريد خيرا ياتي به فاذا انسان يحرك الباب فقلت من هذا فقال عمر بن الخطاب فقلت على رسلك ثم جئت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه وقلت هذا عمر يستاذن فقال اذن له وبشره بالجنه فجئت عمر فقلت اذن ويبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنه قال فدخل فجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكف عن يساري ودلى رجليه في البئر ثم رجعت فجلست فقلت يريد الله بفلان خيرا يعني اخاه ياتي به فجاء انسان فحرك الباب فقلت من هذا فقال عثمان بن عفان فقلت على رسلك قال وجئت النبي صلى الله عليه وسلم فاخبرته فقال اذن له وبشره بالجنه مع بلوى تصيبه قال فجئت فقلت ادخل ويبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنه مع بلوى تصيبك قال فدخل فوجد الكف قد ملئ فجلس وجاههم من الشك الاخر قال شريك فقال سعيد بن مسيب فقلت قبورهم حدثني ابو بكر بن اسحاق حدثنا سعيد بن افير حدثني سليمان بن بلال حدثني شريك بن عبد الله بن ابي نمر سمعت سعيد بن مسيب يقول حدثني ابي موسى الاشعري هاهنا واشار لي سليمان الى مجلس سعيد آية المقصورة مقا كلالاتي جتوا قال ابو موسى خرجت اريد رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجدته قد سلك في الاموال طيب اي في اللي تانجت اموالي غنا جوغلا خيس سيني فتبعته فوجدته قد دخل مالا فجلس في الكفر وكشف عن ساقيه ودلهما في البير وساق الحديث بمعنى حديث يحيى بن حسان ولم يذكر قول سعيد حدثنا عاصم بن ولي الوالي وابو بكر بن اسحاق قال حدثنا سعيد بن ابي مريم حدثنا محمد بن جعفر بن ابي كثير اخبرني شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن سعيد بن مسيب عن ابي موسى الاشعري قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما الى حائط بالمدينه لحاجته فخرجت في اثره وقت الحديث بمعنى حديث سليمان بن بلال وذكر في الحديث قال ابن مسيب فتعولت ذلك قبورهم اجتمعت هنا وانفرد عثمان قبر الله هو بيجندوا باب من فضائل علي بن ابي طالب رضي الله عنه حدثنا يا ابن التميمي وابو جعفر محمد بن صباح وعبيد الله القواريري وسليم بن يونس كلهم يوسف الماجشون واللفظ لابن صباح حدثنا يوسف ابو سلمة الماجشون حدثنا ابن منقدر عن سعيد بن مسيب عن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن النبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي انت مني بمنزله هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي قال سعيد فاحببت ان اشافي بها سعدا فلقيت سعدا فحدثته بما حدثني عامر فقال انا سميته فقلت انت سميته فوضع اصبعي على اذنيه فقال نعم والا فاستكتا يوحنا استيل اغرتني دوديلا يوندغو بعد وحدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا غندر عن شعبة وحدثنا محمد بن سنة بن بشار قال حدثنا ابن جعفر حدثنا شعبة عن لك من موسى بن سعد بن ابي وقاص عن سعد بن ابي وقاص قال خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب في غزوه تبوك فقال يا رسول الله تخلفني بالنساء والصبيان فقال ما ترضى ان تكون مني بمنزله هارون من موسى خير انه لا نبي بعدي حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا ابي حدثنا شعبة في هذا الاسناد بهذا الاسناد باتي ابي جلخينيا حدثنا قتيبة بن سعيد ومعن بن عباد وتقاربا في اللفظ قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن بكير بن مسمار عن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن ابي قال امر معاوية بن ابي سفيان سعدا فقال ما منعك ان تصب ابا التراب فقال أبا التراب علي خنا الرب سمال تسرور كي جين أما ما ذكرت ثلاثا قالهن له رسول الله صلى الله عليه وسلم أما واسد يقول يا دلت رسول الله سانجي فلن أصبه الرب سو جين لأن تكون لي واحدة سدين سرة تكنا توتو منهن أحب إلي من أمر الناس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له خلفه في بات مخازيه فقال ولي يا رسول الله خلفتني مع النساء والصبيان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبوة بعدي وسمعته يقول يوم خيبر لأوتي أن الراية رجلا يحب الله ورسوله ويحب الله ورسوله قال فتطاولنا لها فقال ادعوا لي عليا فأوتي به أرمد فبصق في عينيه ودفع الراية إليه ففتح الله عليه ولما نزلت هذه الآية فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا وفاطمة وحسنا وحسينا فقال اللهم هؤلاء أهلي حدثنا بكر بن شيبة حدثنا غندر عن شعبة
آية حدثنا بن مسنى بن بشار قال حدثنا بن جعفر حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم عن سعد بن ابراهيم سمعت ابراهيم بن سعد عن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال علي لما ترضى ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا قبل يعني من عبد الرحمن القاري عن سهيل عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأوتين هذه راية رجلا يحب الله ورسوله ويفتح الله على يديك. فقال عمر بن الخطاب ما احببت الامارة الا يومئذ قال فتساورت لها رجاء أجل لما أن أدعى لها. قال فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب فأعطاه إياه وقال امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. قال فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت فصرخ يا رسول الله على ماذا أقاتل الناس؟ قال قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني بن أبي حازم عن أبي حازم عن سالم حدثنا قتيبة بن سعيد واللفظ حدثنا يعقوب يعني بن عبد الرحمن عن أبي حازم أخبرني سعد بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأوتين هذه الراية رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحب الله ورسوله. قال فبات الناس يدوقون ليلة أيهم يؤتاها. قال فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يؤتاها. فقال إن علي بن أبي طالب فقالوا يا رسول الله اشتكي إليه. قال فأرسلوا إليه فأوتي به فمسك رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينه ودعا له فبرأت حتى كأن لم يكن به وجه فأعطاه الراية. فقال علي يا رسول الله يقاتلهم حتى يكونوا مثلنا. فقال ينفذ على رسلك حتى تنزل بساعتهم ثم دعوا من الاسلام واخبروا بما يجب عليهم من يقل الله فيه فوالله لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من ان يكون لك امر النعم. جرب الله